إخوة الأخوات صحاب قناة إلكترو تكنور، مرحبا بكم. كيف ما وعدتكم اليوم غادي نشوف معكم الدرس إن شاء الله ديال غادي نديرو إن شاء الله هاد الكابل اللي كتشوفو هذا غادي يمشي لواحد طابلو إلكتريك، واحد الكوفري. غادي نشوفو الشبه إلكتريك إن شاء الله، غادي نشوفو هاد دي جي بي تي 2 شنو كتعني. هذا هو الكوفري، فيه واحد لاسيران وكاين واحد الكوفري الفوق كنديرو فيه لي باتري. غادي نهضروا ان شاء الله على هادشي كامل، واستسمح الاخوان في البدايه، يعني كيتصلوا بعض الاخوان كيقول لك اودي راه الفيديوهات راه طوال شويه هادي، واش ممكن تنقص؟ راه الاخوان راه بحال هاد الدرس هذا اللي مهم بزاف وكاع الدروس مهمه، راه نقدر ندير فيه 3 دقائق، ولكن راه ما غادي تفهم حتى شي حاجه. راه هذا هو الاشكال، يعني ندوز مرور الكرام، ولكن ملي كتفصل المسائل يعني الشرح كيبقى راسخ في الادمغه ديالكم. هذا هو المبتغى الاخوان، اذا صبروا معنا وما يكون الخير ان شاء الله. دونك كيف ما كنشوف، كيف ما كنقول، هاد البتي كوفري كنلقاو فيه لي بوست ترانسفو، كنشوفو تي 1 تي 2 غاز بي، ما كنفهمو حتى شي حاجه، يعني ولو ما تكونش خدام في هاد الدومين، يعني ملي كتكون عندك معلومات راه كوم تكنيسيان الكتريسيان راه كتنفعك. القلب ديالو كنلقاو دي رولي دي ديجونكتور، هذا سي ان شارجور باتري. هاد الباتري علاش كنديرو ديال 24 فولت دي سي. غادي ندوز للشرح. دونك هذا هو الرولي ديال تي جي بي تي 2، كنلقاو فيه هاد لي بورن دو جونكسيون، يعني هذاك الكابل اللي داخل ليه فين غادي يمشي؟ غادي يمشي لهذاك البتي طابلو. هذاك البتي طابلو شنو غادي يدير؟ حنا غادي نشوفو الشيما جينيرال ان شاء الله. Donc un DGBT2 est un relais de protection de transformateur. Son nom signifie détection gaz, pression, température 2 seuil. La température 2 الإخوان كاينة une température 1 de détection، كاينة température 2. يعني بزاف ديال الإخوان كاين اللي كيريقل température 1 70، الثانية 80، وكاين اللي كيدير 90 في الأولى و100 في الثانية، يعني سا ديبون. يعني ملي كتوصل ل 90 دوغري كيديكلونشي السيستم كامل، يعني كيوقف الضوء في البوست دو ترانسفورماسيون. 80 كتعطيك واحد لالارم مثلا كوم كوا راه بان راه البوست دو ترانسفور راه سخن، دونك يلفو انترفونير. دونك لي بارامتر، علاش كندير هاد الشرح الاخوان بالفرنسيه؟ كاينين اخوان معانا يعني في كاميرون، في كوت ديفوار، في دول اللي كتنطق اللغه الفرنسيه، تا هما متبعين معنا هاد القناه، دونك ما فيها باس تا هما يعني يستافدوا معنا من هاد الدروس هادي. لي بارامتر assurant la protection, quels sont les moyens de surveillance utilisés par les protections? Ils sont au nombre 3. Premièrement, qu'un dégagement gazeux au baisse important de niveau. Le dégagement gazeux a pour origine pyrolyse de diélectrique. Le diélectrique الاخوان هو هذاك الزيت اللي كيكون في الترانسفو لداخل. دونك ملي كتكون واحد ديجاجمون غازوز ولا واحد لابيس امبورطون دو نيفو، باغ اكزومبل روبيني دو بيرج مال فيرمي باغ اكزومبل، يعني الفو اون انترفونسيون. شكون اللي غيدير هاد الانترفونسيون؟ هو هذاك الرولي دو بروتيكسيون، يعني عنده واحد لو كونتاكت غادي يسدو ديال ديجاجمون غازوز ولا باس امبورطون دو نيفو. دونك ملي غادي يسد هذاك لو كونتاكت غادي تشعل لي انا واحد لا لامب، ولا سيران غادي دير واحد الصوت كوم كوا بانه راه كاين شي خطر. دونك يلفو لانترفونسيون. عندنا دو لا بريسيون دو كيف. لا بريسيون دو كيف، لا كيف هو الداخل ديال الترانسفورماتور، يعني عامر بالزيت. الا كانت شي بريسيون باغ اكزومبل واحد الكور سيركوي فرون، وغادي تكون اون بريسيون، هذيك لا بريسيون تقدر الاخوان كنسمعوا بارفو بان شي اخوان كيعاودوا بان راه شي ترانسفو طرطق. يعني اشنو طرطقوا؟ يعني رغم انه مكون من الحديد ومن هذا، ولكن لا سور بريسيون، يعني لا بريسيون ديالو لداخل طلعات بزاف. دونك ملي طلعات بزاف راه غادي تطرطق بيان سور. عندنا لا تروازيام لا تمبيراتور دي ديليكتريك. لا تمبيراتور دي ديليكتريك راه لو دي الكتريك راه هو الزيت اللي كيكون في الترانسفو لداخل. عندنا ان ديفو انترن بروفوكون ان ايشوفمون، وعندنا ديباسمون دو لا بويسونس نومينال. يعني مثلا عندي انا واحد اللوكال او واحد الشركه مثلا كتكونسومي 1000 كافير، وانا داير ترانسفو ديال مثلا 800 كافير او ديال هذا، يعني البويسونس نومينال راني مديباسيها بزاف ديال هذاك الترانسفو. دونك اشنو غادي يوقع ليه؟ غادي يتوقع ايشوفمون.
دونك في البروميي سي ديال التمبيراتور لي شوفمون كتعطيني الارم، وفي الدوزيام يعني ملي غادي نوصل ل 100 دوغري وغادي يتوقف ليا لو سيستيم بيان سور كامل، لانني راني وصلت لدرجه الخطر. دي جي بي تي 2 عنده هاد لي كونتاكت، عنده قلنا سي تمبيراتور 1 و سي 2 ديال تمبيراتور تي 2، وعندنا الغاز وعندنا لا بريسيون. دونك هاد تي 1 كتسد ملي كتكون لي شوفمون يلا وصلت هادي باغ اكزومبل 80 دوغري، تي 2 كيتسد هاد لو كونتاكت ملي كتوصل عندي 100 دوغري، والغاز يعني ملي كينقص لا كونتيتي دي غاز و بيان ديغاجمون د غازوز في سميتو في الترانسفو لداخل، كيتسد هاد لو كونتاكت كيمشي لي واحد لا لامب. نفس الشيء بالنسبه لا بريسيون. غادي نديرو واحد طابلو صغير باش نفهموا المسائل مزيان. دونك عندنا غاز ايمي او بيس دو نيفو، اجيستومون ريكوموندي خاصني نشوف النيفو د غاز، ديفو ديتيكتيف باغ اكزومبل فويت. دونك اكتيف لالارم، ملي كنقول اكتيف لالارم يعني غادي تشعل لي واحد لا لامب كوم كوا بانه راه كاين عندي مشكل في الغاز باش نديتيكتي المشكل فين كاين. و بيان سور لا سيغان غادي تعطيني واحد لالارم، لان ما غاديش نكون انا جالس في الترانسفو. دونك غادي اما يسمع العساس او يسمع مثلا شي حد، غادي يسمع هذيك لا سونيت غادي يعرف بان راه كاين شي مشكل في البوست ترانسفو. دونك عندي انتيريبتور بريسيون، هذا ملي غادي يوصل لي 0.20 بار دونك سي تين فوت غراف، غادي يوقف ليا لونيتي كامله، يعني لوزين كله غادي يوقف، لانه غادي يوقف سيستم دالارم، وغادي يعطيني باش تحل باش يتقطع الضوء على الترانسفو. غادي نشوفوا الاخوان هاد الشيما الكتريك ديال هاد المسائل غادي نشوفوها غادي نفهموا مزيان. دونك سي دو تيرموستا 1 اللي غنوصل 90 دوغري تاكتيفي الالارم، تشعل لي واحد البوله وغادي تخدم لا سيرين. و سي 2 تيرموستا 2 غادي توصل 100 دوغري، غادي تكون اون سور تونسيون، هذا الديفو ديتيكتي، وغادي توقف ليا الباس طونسيون، ما غاديش توقف ليا الترانسفو كامل، يعني غتوقف ليا غير ديجونكتور برينسيبال بور انترفينير. ديك الساعه ملي غادي نشوف هاد لا لامب ديال سي تيرموستا 2 راه غادي نمشي اما غنحل البيبان ديال الترانسفو، غادي نشوف هادوك لي زيفاكياسيون ديال لار واش يكونوا مسدودين، واش الفونتيلاسيون ديال الترانسفو واش خدامه ولا ما خداماش. المهم غندير واحد الانترفونسيون. دونك هضرت على الشارجور دو باتري، هو اللي غادي يكونوا عندنا واحد لي باتري 12 يعني اون سيري، دونك يعطوني 24، وهاد ال 24 هي اللي غادي اليمونتي بها هذوك لي رولي اللي غادي نخدم في سي تمبيراتور 1 سي تمبيراتور 2 الغاز بريسيون. دونك غادي نخدم ب 24. وعلاش غادي ندير شارجور في الاخر غادي نقول لكم علاش غادي نديروا هاد الباتريات وغنديروا هاد الشارجور باتري. المهم شارجور باتري هابطه ليه 220 اترافير ان ديجونكتور بيان سور، ومخرج لي البليسون موا غادي مشانتي هادو اون سيري وعاطيني 24 دي سي هي اللي غادي نخدم بها في شيما الكتريك. دونك هادو هما لي باتري الاخوان اللي كيكونوا عندنا. في غير واحد الملاحظه الاخوان، لا بليبار الاخوان كيكونوا خدامين باغ اكزومبل دي تكنيسيان في شركات، ولكن ما كيدارش لونتروتيان لهاد لي باتري هادو، يعني كيكون ان كوفري مسدود يعني غار فين غادي تحلو. دونك كتلقى هادوك لي باتري لا ديوري دو في ديالهم مشات، او بيان يقدروا يطرطقوا، يعني جوج حوايج. دونك الا مشى الباتري راه ما بقاتش عندي اليمونطاسيون انا ديال رولي، دونك ما بقاتش عندي انا بروتيكسيون، يعني يقدر شي نهار تكون شي الارم وما غاديش نسمعها انا وما غاديش نشوفها، لان لي باتري اللي غاليمونتيو ليا لي رولي ما بقاوش عندي، ما بقاتش الصلاحيه ديالهم قدامه. عندنا اليمونطاسيون قلنا جايه من لي باتري بليس 24 فولت دي سي، عندنا موان 24 دي سي هنا. دونك هذا هو دي جي بي تي 2، قلنا فيه تمبيراتور سي 1 تمبيراتور سي 2 وفيه كونتاكت ديال الغاز وكونتاكت ديال لا بريسيون. دونك هاد تي 2 وبريسيون درتهم بالحمر يعني راه ديكلونشمون ديال تي 2 تي 2 ديكلونشمون ديال البوبين دو ديكلونشمون ديال باس طونسيون، والبريسيون غادي تكون تقطع البوست كامل، يعني ديكلونشمون ديال البوبين ديال غادي تكون في لا سيلول.
موين طونسيون. دونك الاخوان غادي نبدا معكم. كاين هنايا 4 رولي، يعني كل كونتاكت ديال تي جي بي تي 2 عطيناه واحد الرولي امبروشابل. دونك تي 1 كا 1. دونك نبدا معكم من هنا. دابا عندي لا تمبيراتور مثلا وصلت 80 دوغري في البوست، يعني سي غراف. دونك شنو غادي يوقع؟ غادي تاكسيتا هاد الكا 1. هاد الكا 1 شنو غادي يدير؟ غادي يسد هاد لو كونتاكت ديالو، غادي تشعل ليا هذيك لا لامب اللي شفنا في الاول في الطابلو في الكوفري. دونك غتشعل ليا وغادي تخدم لا سيرين. بار اكزومبل غادي نجي انا خاصني نوقف لا سيرين وخاصني نحيد ندير هاد الافاسمون ديفو. احنا غادي ندوزو للشيمه الثانيه وغادي نشوفوا هاد المسائل هادي. نفس الشيء بالنسبه لتي 2، عندها كونتاكت غادي تشعل ليا واحد لا لامب ولا سيرين بيان سور غادي تاكتيفا. نفس الشيء بالنسبه للجي وبالنسبه للبي، يعني غاز بريسيون. هذا الرولي هذا سيتا الرولي ايسي لامب، يعني معنى ايسي لامب بغيت نجرب واحد النهار، يعني دخلت ندير لونتروتيان خاصني نجرب هاد لي لامب واش خدامين ولا ما خدامينش ولا. دونك كنتكي على هاد البوطون بوسوار يعني ديال سميتو. دونك خاص لي لامب يشعلوا ليا الا فوا، يعني كيتسدوا هاد لي كونتاكت ديال كا 5 1 2 3 4. وهاد لي كونتاكت هادو راه كل رولي عنده كونتاكت ديالو. دونك كيف ما قلت هاد اس 2 سيت ان نيفاسمون ديفو، لانه يقدر يجيني انا واحد كونتاكت فيجيتيف، معناه انه لا تمبيراتور غير دير واحد لو بيك هذا غادي غير يتسد وغادي يتحل. دونك خاصني انا واحد لو مانتيان ديال هاد الرولي باش يبقى لي انا الوقت فين غادي نجي البوست وغادي نشوف لا سيرين علاش غوتات ولا لامب لي شاعله اشنو عاطياني. يعني عاطياني راه بار اكزومبل واش تي 1 واش تي 2 واش. دونك هنايا كان افاسي حتى كنشوف لا لامب اللي خدامه، عاد كندير افاسمون ديفو. يعني فاش كنتكي على هاد البوطون بوسوار غادي تحل. دونك غادي ديزيكسيتا ليا لا بوبين ديال هاد الرولي واش كا 1 ولا كا 2 ولا كا 3، لان هاد تي 2 و بي تي 2 و بي راه مليين مع لي بوبين دو ديكلونشمون. حنا غادي نشوفهم في الشيما اللي كنظن الاخوان شيما واضحه وبينه. الا كان شي استفسار خليوه في التعالى كما العاده. دونك هذه هي الكماله ديال الشيما. قلت فاش ملي غادي تكون عندي شي كا 1 و كا 3 غيتاكسيتاو شنو غادي يعطيوني؟ غادي يتسدوا هاد لي كونتاكت هادو وغادي يجي الضوء من لهنا وغادي يجيني لا سيرين. دونك اول حاجه غادي ندير كنشوف لا لامبي الاولى اللي شاعله عندي في الديفو، عاد كندير اري كلاكسون. هذا هو اللي كاين الاخوان. دونك وهاد الكا 2 كا ا 2 و كا ا 4 غادي نرجع للشيما. راه هما هادو الاخوان هما ديال طومبيراتور 2، لان ملي كنقول طومبيراتور 2 سي 2 ولا بريسيون ديال الغاز طلعات راه وليت في خطر. دونك خاصني لي بوبين دو ديكلونشمون اكسيتاو. حنا غادي نشوفوا دابا ان شاء الله هاد لي بوبين دو ديكلونشمون. كاينه عندي ام اكس باس طونسيون و ام اكس موين طونسيون. دونك ملي كتجي ليكسيتاسيون لهاد الرولي ولا هاد الرولي كتمشي ليا واحد 220 لهاد البوبين دو ديكلونشمون ام اكس. كاينين دي بوبين دو ديكلونشمون ام ان، ولكن هادوك كيخدموا الاخوان بالضوء، يعني تيكون فيها الضوء. نو هادي كتخدم حتى كيجيها الضوء عاد كتخدم عاد كدير الخدمه ديالها. علاش كنسميهم دي بوبين ام اكس؟ دونك غادي نشرح واحد الشرح بسيط هنا ديال هاد لي بوبين دو ديكلونشمون، لانهم الخدمه ديالهم راه كتكون ميكانيكال اخوان. هي سيتين بوبين الكتريك كتمشي ليها 220 وكتاكسيتا، اما كتقطع لك الدخله ديال ترانسفو، اما كتقطع لك ديجونكتور برينسيبال. راه كتكون ملوجي هاد بحال هادي ديال موين طونسيون كتكون ملوجيه الاخوان في لاسيليل. يعني كتدفع واحد اش غادي نقول لكم بحال المسمار. هذاك المسمار فاش كيخرج من هذيك لابوبين كيدفع واحد لو تريك كيوقف لك لا سيلول موين طونسيون ديال بروتيكسيون ترانسفو الاخوان.
كيوقفش لك لا سيلول كامله ال 22 اللي كيوقف لك غير لا سيلول كوتي بروتيكسيون ترانسفو. بالنسبه للبوبين دو ديكلونشمون ديال باس طونسيون كتكون في الديجونكتور برينسيبال، كيكونوا خارجين من واحد جوج خيوط. هاد الجوج خيوط هما اللي كنديو باغ اكزومبل هاد الرولي دي جي بي تي 2، يعني كنديروهم في سي دو تمبيراتور تي 2. دونك هذا هو اللي غادي اكسيتي ليا انا هاد لابوبين هادي، وهاد بي هي اللي غتاكسيتي ليا هاد. كاينين شي اخوان كيشدوا تي 2 كيزديوها مع بي، يعني في الموقع المشكل كيقطع ليا على الموين طونسيون، كيقطع ليا على الباس طونسيون. انا شخصيا ما كنحبش هذه المساله، كندير تي 2 هي في لا باس طونسيون، يعني ملي غادي تكون واحد درجه الحراره في البوست طالعه شويه راه غتجي غدير واحد الانترفونسيون، اما غتخدم فونتيلاتور راه ساكت، اما هذوك لي طراب اللي كيدخلوا ليا الريح البوست غيكونوا مسدودين بشي حاجه، اما يعني غدير واحد الانترفونسيون. دونك ما كاين لاش غادي نقطع انا الضوء على البريمير ديال ترانسفو. ولكن البوبين دو ديكلونشمون ديال ترانسفو ديال لونطري ديال موين طونسيون وطلعت عندي لا بريسيون في سميتو، راه ما بقات عندي حتى شي انترفونسيون. دونك خاصها توقف ليا الموين طونسيون، خاصني هاد البوبين هادي توصل ل 220 باش تحبس ليا على الترانسفو، لانني وليت في خطر. البريسيون يقدر يطرطق هذاك لو ترانسفو. دونك هذه هي لاليمونطاسيون ديال لي بوبين ديال ديكلونشمون ديال باس طونسيون ديال موين طونسيون. دونك كناخذ هاد 220 كندير واحد ديجونكتور وكنخدم بهذوك لي كونتاكتور اللي شن الاولين، هذوك لي رولي الاولين. دونك اكسيتا ك 1 اكسيتي ليا لا بوبين ديال باس طونسيون، اكسيتا ك 2 غادي اكسيتي ليا لا بوبين ديال موين طونسيون. هذه هي لا بوبين دو موين طونسيون. الخدمه ديالها كيف ما قلت ونعاود نكرر، راه الخدمه ديالها ميكانيكا الاخوان. كتشوفوا واحد الرسور هنا كتاكسيتي كتضرب واحد لو تريك ديال الديجونكتور ديال هذا ديال البروتيكسيون ترانسفو سيلول بروتيكسيون ترانسفو وكيتحل ليا لو تريك. وبيان سور لا بوبين ديال ام اكس ديال لي ديجونكتور برينسيبال راه حتى هي معروفه الاخوان، عندها جوج خيوط كتوصل لها 220، يعني كطيح ليا الديجونكتور. هذه واحد الشيما الاخوان يعني جلوبال، يعني كيف ما كتشوفوا هنايا الهو طونسيون داخله كتمشي مع البوبين ام اكس، بوبين دو ديكلونشمون ام اكس راه مليه مع البريسيون. دونك كور سيركوي الا كان عندي كور سيركوي في الترانسفو ما بقى عندي ما ندير هذيك الساعه، لا بريسيون غادي تطلع يقدر يطرطق ترانسفورماتور. دونك خاص هاد البوبين هادي تقطع لي 22000 على الترانسفو. وعندنا البوبين دو ديكلونشمون الباس طونسيون كتكون مع الديجونكتور برينسيبال، كتكون ملوجيه فيها الاخوان، خارجين منها غير دو فيل. غادي دير انت هاد لي دو فيل في تي 2 في الكونتاكس تي 2، يعني غتوصل عندي انا 100 دوغري في ترانسفو. دونك خاصني هاد ديجونكتور يحبس ليا، لان راه البويسونس نومينال يمكن ديباسيتا. هاد الباتري علاش كنديروها الاخوان؟ باغ اكزومبل تقطعت ليا انا ديكلونشمون ديال تمبيراتور 2، يعني وصلت عندي 100 دوغري ديكلونشات ليا انا ديجونكتور برينسيبال. دونك شكون اللي غادي يبقى شاد ليا لا طونسيون؟ انا في هذاك البتي كوفري، باش انا غادي نجي نشوف مثلا اشنو واقع اشنو. دونك هاد الباتريات هما اللي غادي يبقاو شادين ليا لا طونسيون، غادي يبقاو اكسيتي ليا. غتسولوني على هاد 220 منين كتجي؟ ما كتجيش الاخوان من الخارجه ديال الديجونكتور برينسيبال اللي في الطابلو اللي في البوست، نو، كتجي من لونطري ديال الديجونكتور. دونك كناخذوا هاد لونطري من لونطري ديال الديجونكتور وكنديروا ديجونكتور دو بروتيكسيون. هذا هو اللي كاين الاخوان. هادشي علاش كنديروا باتري، باش نكارديو هذيك الوقيته اللي غادي نجي انا ندير لانترفونسيون. باغ اكزومبل ها هو قطع ليا الضوء، قطعت لي ديك الام اكس ديال الباس طونسيون بوبين دو ديكلونشمون. دونك غادي نجي انا غادي ندير لانترفونسيون، يعني غندير لايغاسيون ديال بوست، يعني il se peut تقدر ديكلونشي ليا البوبين ديال الموين طونسيون. شكون اللي خاصو انكلونشيها؟ راه هما هاد لي باتري.
مثلا وصلت واحد لابريسيون ما كنشوفش انا لابريسيون، ولا وقع ان كور سيركوي في هذيك لقيتي لي غندخل انا البوست. دونك اشنو خاص يوقع؟ غير طلع لابريسيون باغ اكزومبل هذيك 0.2 بار، اشنو غادي يدير لانترفونسيون؟ غادي دير هذيك البوبين دو ديكلونشمون ديال موين طونسيون هي اللي غادي توقف ليا لا سيلول. دونك الاخوان ما نطولش عليكم بزاف، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنسوناش من الدعم ديالكم، تبارك الله عليكم.